شحال من واحد تيبغي يقدم للطيور ديالو الخضر وما تيبغيوش ياكلوهم. يعني بزاف ديال التساؤلات والدراري كيسولوني على الفراخ ما تيبغيوش ياكلوا ليا الخضروات. اليوم غادي نوريكم واحد الطريقه زويونه كيفاش الفراخ ديالك يوليو ياكلوا الخضر. القضيه سهله ما غاديش تخسر فيها المخسر بزاف ديال الفلوس. المهم غادي تشوف النتيجه بانهم غادي ياكلوا هذيك الخضروات. كما تيقولوا بزز عليهم. المهم غادي ياكلوا ضروري الخضروات. انا غنوريكم الطريقه زويونه كيفاش الفراخ ديالك ياكلوا لك الخضر. يعني ما داكشي ما كيطلبش واحد بزاف ديال الفلوس، ولكن طريقه سهله. كما كتشوفوا شديت خيزو يعني الجزر كتحكو مزيان. وكتحك هذيك القرعه، الكورجيت القرعه الصغيره. من بعد كتشد الزوان وكتحطو كيما كتشوفوا انا داير حاطو الوسط. يعني في نفس الوقت غيضربوا الزوان وفي نفس الوقت غيبغيو يكتشفوا هذيك الماكله ديال الخضر اللي حاط لهم انايا. المهم كنوض الصباح بكري مع الخمسة تقريبا، مع كنصلي الفجر. كنخرج نتوما كما كتشوفوا الليل مازال. نمشي كنحط الكالوبسات، الماكله ديالهم كنحط لهم شويه تا هما ديال الخضروات وشويه ديال الزوان. ومع هادو باقيين واحد الوليدات ديال الكالوبسات كنحط لهم الباطي. وعندي عاوتاني الكنار حتى هو كنحط ليه شويه ديال الزوان وكنحط ليه غير الجزر وشويه ديال القرعه كورجيت حتى هي تياكلها. كنحط لهم واحد شويه. كل صباح بحال هكا، كل صباح بحال هكا كنفيق الصباح بكري كنحط لهم الماكله كتكون باقا جديده. وكيفيقوا الصباح قطريه، يعني كيفيقوا الصباح كيلقاوها قدامهم. يعني الفراخ كيكونوا معاك عارفين الليل كامل، يعني الصباح كيبغيو حتى هما يلقاو شي حاجه زوينه ياكلوها. كما كتشوفوا هاد التصوير راه بالليل دابا راه حيت شعلت الضوء عليهم راه كانوا ناعسين. يعني 4:30 5 راه تيكونوا ناعسين. ما كي يعني ما كاين حتى شي حاجه زعما ما برزطاهم لا هادي. حتى شعلت لهم الضوء دابا الشيم راهم دايخين بحال فيقتهم على غفله. سبحان الله العظيم. هما دابا راه مخلوعين. غادي نحط لهم الماكله وغادي نشوفوا في الاخر النتيجه ديال الماكله واش غادي ياكلوها ولا لا. كما كتشوفوا دابا الليل قلت لكم راه تقريبا دابا شي 5 الا ربع تقريبا بحال هكاك. كانوا ناعسين فيقتهم مساكن. شو كيولوا كيديروا. ها نتوما الخوت انا دابا غادي ندخل لهم الماكله. تبقاو معايا نتوما كما كتشوفوا الزوان والقرعه وخيزو، يعني حوايج اللي بساط. وكنغير لهم الماء ضروري وكندير فيه خل التفاح على حسب الفراخ اللي عندك. بحال دابا انا عندي سلاكه كندير 2 قفالات صغار ديال خل التفاح. كل 2 مرات في الاسبوع كندير لهم خل التفاح حيت ضروري وباش كيطهرهم من الداخل. فيه معقمات كيطهروهم من الداخل وكيبقى محافظين على الصحه ديالهم. كما قلت لكم كندير انايا 2 قفالات هما اللي كندير. مطهر زويون وكفي بزاف ديال كيعاون الفراخ على انهم باش ما يشحموش. خل التفاح زويون. وكنجيب شويه الخص شي يمكن نغسل الخص مزيان على حساب الدواء تيكون فيه الدواء. حتى هو كنحط عليه مع الصباح حيت تيفيقوا تيعجبهم ياكلوا الخص. المهم كما كتشوفوا ها هو الخص مغسول مزيان. كنغسلو كنخليه يتسقطر واحد شويه وكندخلو حتى هو الفراخ مع الماء. شتي انا كنبدل الماء وكنبدل لهم حتى الخص تنبدل لهم كما قلت لكم الماء والخص نغسلوه مزيان على حساب الدواء. كنحطوا الكنار حتى هو راك عارفين الكنار تيحماق على الخص. كنحط لهم شويه. كنمشي عاوتاني عندي واحد الوليدات كما قلت لكم ديال الكالوبسات حتى هما كنحط لهم شويه. ومهم كل وحدين كنحط لهم شويه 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 على ماشي بزاف، ولكن هذاك الشيء باش ما يضرهمش كنحط لهم داك الشيء غير قليل. مثلا هو كل قفز كنحط له مثلا ورقه ديال الخص. عندي واحد الجويجه هادي عندها وليدات ديالها كنحط لها 2. ودابا كما كتشوفوا الماء دخلتنا السلاكه لداخل. ها هو الماكله ديالهم ها هو الخص. والصباح دابا مع الصباح ملي غادي نفيق مع ديك 9:30 ولا 10 دابا غنرجع الناس 10 ولا 11 ولا تقريبا. غادي تشوفوا النتيجه ديال الماكله. غادي نلقاو والو ان شاء الله. يعني الفراخ غادي ياكلوا هذاك الشيء كامل ما غادي نخليو والو. كما كتشوفوا الليل دابا غير داخل شعلت عليهم الضوء وراه دايخين. انا طفيت عليهم الضوء خليت غير فلاش ديال التليفون
كل واحد غيمشي يشد بلاصتو، ميبقاوش طايقين بحال هكا. الفراخ ديما بغيتيهم يبقاو ياكلوا لك الخضار، حاول تجوعهم يعني فهمتي، حاول تخليهم شويه بالجوع. بحال هكا مثلا كتعطيهم غير الزوان والبشنه، ولا كتعطيهم مثلا غير الحبوب وهذه. حاول شي نهار تنقص لهم من الحبوب، يعني تنقص لهم مزيان من الحبوب، ماشي تقتلهم بالجوع، ولكن تنقص لهم الماكله. وتحط لهم، تبدا معاهم مثلا غير بالخوص، بالكرافس، بشي حاجه اللي فيها الريحه مجهده، اللي غاديين ياكلوها. وراه ضروري ياكلوا، ضروري غاديين ياكلوا، حيت الخضر راه ضروريين بالنسبه للطائر. حيت فيه بزاف ديال كيعاونوا على بزاف ديال البروتينات كيكونوا في هذوك الخضر الطبيعيه. تيكونوا فيهم بروتينات كيعاونوهم على البيض، كيعاونوهم باش يكون عنده مناعه قويه. فهمتي الخوت؟ المهم الطريقه كما كشو اللي وريتكم قبيله طريقه زويونه، راه غادي تنفعكم، غير جربوها. هانتوما كما كتشوفوا دابا مع الصباح، دابا ملي فقت هانتوما راه كلاو كلشي، كلاو زوان وضربوا القرعه وضربوا من خيزو، يعني كلاو كلشي. هانتوما كما كتشوفوا شو تبارك الله. دابا 5 ساعات من اللي حطيت لهم دابا من صباح الحال، 5 ساعات. شوفوا هما ضربوا كلشي، هما دابا عاد دازوا تيدوزوا دابا كيضربوا الحبوب، هما غيبداو يضربوا بشويه بشويه. شو كما كتشوفوا راه فمهم كلهم حمرين، شي مع هذاك الجزر، شي كيولوا الفم ديالهم، يعني راه كما قلت لكم راه ياكلوه ما غاديش يخليو الخضار. الا كنتو كتحطوا لهم غير الزوان مولفين واحد المده ديال الزوان، يعني راه صعيب باش يشد لك الخضار، باش ياكل لك الخضار. من الاحسن دير لهم الطريقه هذه كما شفتوا في الاول ديال الفيديو، وراه غادي تشوفوا نتيجه زويونه عند الفراخ ديالكم. وما تنساوش الخوت الاشتراك في القناه باش كل مره اللي كان شي جديد يوصلكم. وتحياتي لكم، وشكرا الناس اللي كتخلي تعليق زويون. واي سؤال على طائر الكالوبسات او الكوكتيل او الباجي، مرحبا الخوت. ونخليكم مع الفيديو باش تشوفوا الفراخ تياكلوا بالاريحيه ديالهم ومرتاحين. وهذاك الشيء اللي كتشوفوه طايح مع الجناب وهذه ديك راه غير البقايا اللي كيبقى لهم ديال الزريعه وديال الزوان والماكله. ماشي مشكل، مع المده كيبقاو كيرجعوا ليها اصلا. هما كيعجبهم يبقاو يدوروا، يبقاو ياكلوا، يعني فهمتي بحال في الطبيعه تيدوروا تيبقاو ياكلوا. بعد خطرات كاع تيخليو الماكله وتيدوروا لهذاك الشيء اللي كيبقى تما كيطيح، وهادي كيبقاو يرجعوا له ياكلوا منه. المهم كنت كنحيدوا ليهم، ومع مرور الايام وهذه اكتشفت بانهم كيبغيو يرجعوا لهذيك البقايا ديال الطعام ديالهم. تيرجعوا كيبقاو ما عرفت شنو كياكلوا منهم، الله اعلم الخوت. المهم تيرجعوا ليهم تياكلوهم. هادشي اللي كاين الخوت. وخليكم مع الفيديو، وتحياتي لكم مرة أخرى، وشكرا على الدعم ديالكم. وما تنساوش كما قلت لكم اللي أول مرة كيشوف هذا الفيديو هذا يشارك في القناة ويدعمنا. والله يعاون والله يوفق الجميع، وشكرا الخوت على المشاهدة.